مات؟ مات. يا اهلا وسهلا. اهلا اهلا فيك مات. اهلين. تحبوا تتغدوا؟ تفضلي حياتي، شو بتحبي؟ شو بتحبي تاكلي؟ عمون معروف، بدي cheese burger. Cheese burger للمدام. بس please ما بدي فيها جبنه، بلا جبنه. لا لحظة مدام، cheese burger بلا جبنه صارت عمون معروف. همبرجر. بطل اسمها cheese burger، انت بدك همبرجر او cheese burger؟ بدي cheese burger monsieur بلا جبنه اذا بتريد. يعني همبرجر. لا cheese burger اسمها. طولي بالك. بدك تطعميني على ذوقك ولا على ذوقي؟ لك مدام اسمها همبرجر، اذا ما اسمها cheese burger. يا استاذ احكي لك كلمة. طيب يا خيي خلص قالت لك طول بالك لحظة خليك. هلا حياتي انت معقولة كمان cheese burger بلا جبنه؟ بلا جبنه؟ عم بقول لها مثل ما عم اقول لك مزبوط. حياتي شو بدك؟ ليك فل بطني. ما تفلي خليكي خلص جيب لها يا خيي. ايه بس اسمها همبرجر. اسمها cheese burger بلا جبنه يا خيي خلص. طيب okay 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 طيب تكرم عينك مدام. الزبون دائما على حق. معك حق 100%. استاذ شو بتحب تاخذ؟ Chicken burger بس لحمه. Chicken burger بس لحمه؟ ايه حط لي فيها لحمه. طيب صار اسمها همبرجر استاذ، هيدي ما بقى chicken burger، اذا لحمه همبرجر. عم اقول لك chicken burger حط فيها لحمه. ايه يعني همبرجر. الله على.